جيمي، فيك تقول لا بس بدي اياك تفحص لي بيضاتي عتلينها مشغله. انه بفضل لا برو، روح عند حكيم. غدارة فخذني البيضات قبل ما تخليني افحصهم. برو هتسيل الريحة بليز، شوف لي اياهم كتير خايف، حاسس شكلهم مش طبيعي. برو عندك بيضة اكبر بكتير من التانية، هيدا معناته testicular cancer، وتاني بيضة حاسسها عم بتدوب. ثانية مان بليز، ما تقلقنا على الفاضي، مش مفروض اصلا البيضة على الشمال تكون اكبر من البيضة على اليمين؟ يا حيوان بيضتك الشمال رح تدب الارض. يالله كتير خايف مان، رعدي لبي فيديو كول. هلو بابا، في حدا حدك بدي فرجيك شي خايف منه؟ ايه حبيبي، انا مع ستك وجدك، سلم علي. ولا يا ابني ليش لك فرجيت بيضتك لستك وجدك؟ وعصو خايف مورتك اكبر بيضة بلبنان انبسط فيها انتك.